استاذ ايمان، يعني هنا هل حاول مصطفى كامل قتلك كما تقدمت في بلاغ للنيابه؟ هذا البلاغ انا ده بقى اللي هرجع عليه، ده المصيبه بقى اللي هذا البلاغ انا كنت هناك عشان افوض اعتصام. كنت جايب جردات ليه وبلطجيه ليه معاك؟ جايب 28 بلطجي. كنت جايب بلطجيه ليه؟ حسن قشش دلوقتي سامعنا على الهوا، وكل الناس اللي كانت معاك والدكتور انيس وكل الدنيا اللي جت معاك وقالت لك عيب اللي انت عامله ده. بجد؟ اسمه إيه طارق مهران. طب ممكن اكمل؟ ايه ده؟ الدكتور طارق مهران عضو المجلس قال لك عيب. خليه يكمل بس عشان عندي ثواني. اتفضل. مش هينفع معانا الكلام ده. ممكن اكمل كده؟ مش هينفع معانا الكلام ده. طب اكمل بالقانون عينيا. تعالى بالقانون. انت لا تعلم حاجه عن القانون. انت اللي لا تعلم حاجه عن اي حاجه. وبتهزر في حق غلابه. بص يا استاذ وائل، عشان انهي لك الصراع ده. خلي بالك هو ملوش صفه. هو بيتفاخر دايما. كان لما يقعد معايا يقول لي انا قضيه جلال الشراوي، هو قضيه نصر محروس، هو قضيه مش عارف مين، هو قضيه نيلي. وهو بيتفاخر. ايمان دايما يتفاخر بان هو بيحب القضاء. طب كنت روح نقابه المحامين بدل سيب نقابه المسقيين. روح نقابه المحامين طالما انت بتحب التقاضي. هل هددك بالقتل؟ هل قام محاولات قتلك؟ والله ما شفته. كنت في النقابه ونزلت عشان اخد طلبات الناس المعتصمه اوديها تسمع بيه. يا راجل. وقبل ما اجي النقابه دايما بكلم القيادات الداخليه. حسبي الله انا رايح كذا كذا كذا. ليه القيادات الداخليه؟ انت مهدد؟ لا. انا رايح لما رحت انفذ الحكم كنت متوقع الناس دي. انت كان معاك حكم؟ لا استنى، عايزين الحكم ده، وريني الحكم. تنفذ حكم انت راح بالحكم. انت خليني في الموضوع. استنى، نفذ حكم ايه؟ خلينا ندخل في الموضوع. هل قام بمحاوله قتلك فعلا؟ هذا ما نشر على صفحات الجرائد وشاف. هذا ما مليته انت لطارق العوضي، وبتطلب الايام دي انه يشهد باطل. الراجل قال لك مش هاجي اشهد معاك. انت احنا وانا مش صغير. الله على ما اقول شهيد. انا اولادي كلموني بابا انت بخير. ولاده في اسكندريه، خلي بالك هو معانا في وسط البلد، فاولاده شافوا مصطفى كامل بيطلق النار بالقمر الصناعي. مليون اس ام اس. يعني كان في بلطجيه واطلاق نار؟ لا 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 لا. امال ايه؟ هو كما قال الشهود ان هم رفع المسدس، انا هقتله ونزل ورايا، وانا اصلا ما شفتش الكلام ده. كنت انا مشيت رحت. بس طيب رفعت المسدس وقلت انا هقتله؟ هو والله عيب الحصل. طب استاذ وائل، والله الراجل ده اللي بيعمله عيب بجد يا استاذ وائل. انا بقول لك عشان سنك بلاش، عشان النقابه يا اخي. برنامج برنامج اسمعني، احنا هنقعد نسمعه ولا ايه يا استاذ؟ برنامج نايل دراما. برنامج نايل دراما. بقول لك انا مش هكذب واقول ان انا ما رفعتش مسدس. قلت لك لو شفته بالبلطجيه، لو كنت لقيته كده بلسانه في برنامج نايل دراما، عشان ما اكونش كداب مش هقول ان انا ما رفعتش مسدس. لكن انا قلت كده مسجل. انت كل اللي بتقوله ده في النيابه. انا بقى اسيبك كل ده نائب العام. ارد بس على دي يا استاذ اتفضل عشان المشاهدين بتوعنا. اتفضل بس. بص يا استاذ وائل، اليوم ده كان يوم العزاء بتاع الموسيقار الكبير الاستاذ عمار الشريعي. اليوم ده انا ما كنتش نازل النقابه اساسا. طب بايجاز. وكلمت الدكتور رضا رجب، قلت له يا دكتور رضا من فضلك روح انت النقابه ونتقابل في عزاء الاستاذ عمار الشريعي. الساعه 3 العصر لقيتهم بيطلبوني، كل زمايلي وزوجتي بتصحيني اصحى بسرعه زمايلك بيكلموك. قالوا لي ده جايب بلطجيه ودخل عيال عماله تعمل للناس كده. وخلينا نتكلم دغري، احنا في نقابه غلابه وبسطاء ودايما بس انا جاي لك. مش ده مؤسف مع فنانين وموسيقيين؟ بقول لك والله خلي بالك انا مش ده مؤسف. انا خلي بالك انا زعلان على الاستاذ ايمان. والله ال60 سنه دول لازم يكون لهم مش نقابه ولا كرسي. والله العظيم بقول لك بكره لو جه طعن ولا جه اي حد اقسم بالله لا اجيبه بايديا يا استاذ وائل. ده حمل. طيب وفي النهايه لا ابرر لا معلش، اصل اطلاق نار وهو عملها وبتاع، وامي اتخضت في البيت وضربنا. عشان هيشيلوا الفيش. لا ده سؤال اتهام. نزلت جري على النقابه اكمني عارف. انا عارف امام بيعمل ايه. امام كل برنامج يطلع يخليني ينرفزني عشان يقول هو قالها امبارح، قال كل ما انرفزه هيشتمني وهاخد 10000 جنيه. فرحت نازل وانا في الطريق بلاغ النجده المقدم للنيابه دلوقتي يثبت. قلت لهم مساء الخير، انا الفنان مصطفى كامل وكيل نقابه بأبلغ عن واقعه في اقتحام من النقابه دلوقتي بلطجيه مع ايمان البحر. فالبلاغ النيابه وانا في طريقي وجبنا المكان الاريا حددت. انا كنت بتكلم من على كوبري اصلا قبل ما اوصل للنقابه خالص. طلعت على الدور التاسع لقيته قاعد في الدور العاشر جايب بتوع الصعيد اللي هو بيقول لك عليهم دول. هو هيجيب بلطجيه؟ بقول لك والله اساله كده يحلف بالله ان انت ما كنتش جايب جردات وبلطجيه عشان انفذ حكم قضائي. يا استاذ حكم القضاء ده هو جايب الحكم، هو اللي كان جاي. يا استاذ وائل احترم المشاهد. طيب يا استاذ وائل احترم المشاهد. احنا كده لا معلش، عشان عندي الاستاذ هاني مهنا والاستاذ حلمي كلهم اعترفوا بنزاهه الانتخابات. يعني لا ليه؟ طب انت ليه اسماء كبيره يا وائل بيه؟ انت ليه هدرت حقي كده في الدفاع؟ ليه؟ طب كمل. لا معلش، ده هو بيقول ما انت قلت جاب البلطجيه قالوا له والله
والله والجمعيه العموميه شاهده اللي كانوا واخدوا معاه. هو قال لناس من الجمعيه العموميه لدكتور اسمه الدكتور نادر انيس، راجل محترم، قال لي انا ندمت ان انا رحت معاه. قال له تعالى انا رايح انفذ حكم قضائي، هنعدي نجيبه من مجلس الدوله وهنطلع على نقاب. معلش اكمل بعد اذنك، ده خلاص طيب، هي اتفضل. دي. هجيب الحكم من مجلس الدوله ونروح ننفذه. راحوا معاه الناس دي وهم ماشيين، لا جاب حكم من مجلس الدوله ولقوه طالع. لو انت معاك حكم قضائي مش تعدي على الاسم هو اللي طلعك؟ ومحضر انا جبت تنفيذ، النجده ليه اسمه يا محضر استاذ وائل؟ تنفيذ. انا النجده قابلتني واسم عابدين قابلني. طيب. جرى بالبلطجيه لما عرف ان النجده جايه. خلاص، دافعت عن الاستاذ نفسك. ايمان القيمه المحترمه اللي انا بجد زعلان عشانه، جري على السلالم مع الجردات وهرب عشان النجده جايه تثبت هيجي على حالها. السلالم. معايا 28 بلطجي وبجري. طار شفت بقى ما الحكومه جايه. في نجده جايه وفي شو اسمه عابدين. 28 بلطجي استاذ وائل انا وبجري. مش بهزر، ده بلاغات اسم وبلاغات طيب صدق. يعني اسماء كبيره في عالم الفن، الأسماء لا الكبيرة. يمكن حد ان يشك في أقول لك قيمتها حاجة. الفنيه. استاذ هاني مهنا، مال استاذ حلمي القيمة بكر. الفنية بالواقع والحقيقة. لهاني عندما مهنا يكون هناك لهاني مهنا ولا حلمي بكر؟ ايه القيمة استاذ حلمي الفنية؟ بكر قيمة فنية، استاذ هاني مهنا قيمة فنية، لكن ما هي النزاهة في هذه الانتخابات ليه إلا الدكتور في جمال إشراف سلامة؟ هيئة قضايا الدولة فقط. لا طب جمال هم سلامة. هيقولوا هيجاملوا مصطفى على والدكتور حسابك عاطف ليه يا إمام. أستاذ؟ عشان هم مدير معهد العالي لأكاديمية القانون يحققوا معايا. الدكتور رضا رجب وماهر محمد. عشان لا استاذ هاني مهنا طارق ولا استاذ محمد. حلمي بكر انا بجيبهم في اللجان بتاعه اختبارات. اللجان دي بتدفع فيها فلوس. هو المفروض ما يدخلش. عيب لا انا هتهم الناس يعني الاستاذ هاني عايز مش عيبا اوعى استاذ وائل. يعني الاستاذ هاني بقيمته، لا، الاستاذ لا، حلمي لا. بكر ثانية. بقيمته، عايز قرشين من لا استاذ وائل، عيب الكلام ده، عيب الكلام ده خالص. مش عايز اهين اسماء ثانية، أنا كبيره بهت- لا احترامها. يا استاذ وائل ما اتفضل، بهمش. عيب لما نجيب أستاذ اسامي الناس حلمي دي بكر. تديهم ايه وتديهم منين؟ انت بتديهم منين؟ من فلوس بيخافوا النقابه. منه. الولاد بيخافوا منه، بيخافوا. يا سلام. وبناء على هذا الخوف انا ما كنتش بكلم استاذ حلمي عشان يحضر اللجان، حضر لجنه واحده. استاذ ايمان حنين عشان هذه ليست بيجيب ناس بس مش طيبة. هيردوا على كده بقيمتهم يا حبيبي. الفنيه، مش هيردوا على كده يدعموا مصطفى. ملهاش دعوه بفلوس، هذه علاقات انا شايف علاقات احترام. لما يكون في علاقات ناس عارفه أكمل شخصيتي كلامي. كويس. علاقات احترام. الناس دي لما أكمل تأذرني كلامي. يا استاذ وائل قول لي أكمل ايه الداعي كلامي. ان هاني مهنا، ان الدكتور عاطف امام عبيد المعهد العالي، ان الدكتور حسن شراره، الدكتور رضا طارق رجب، مهران. قول لي يعذروني ليه؟ غير ان عارفين ان في راجل محترم مشوني وعرفوا ان في راجل محترم. طب هذه القامات لماذا تؤازر مصطفى كامل وتقف ضد ايمان البحر؟ تؤازرني؟ تؤازره؟ ده المجلس وضدي؟ كله ضده، 12 واحد ضده. ايه يا استاذ وائل، انت انا عايزك تسال نفسك سؤال هديلك سؤال واضح المفاجأة خليك صريح يا استاذ وائل، خلينا المفاجأة صراحه. الكبرى للجمعية العمومية وللناس كلها. ربنا أكرمني بفكرة وهو يعلم خبايا النفوس اللي هي إن أنا سجلت جميع مجالس الإدارة في فين مصر. فين ده؟ خلي بالك ده في بلاغ ضدك فيديو. بيها. ليه؟ بص عشان التسجيل بدون اذن يعني؟ لا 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 لا, لا. تجسس؟ ما ده احنا هنعمل ايه؟ ده خلي بالك ده عبد، ده ايمان انا بقول لك يعني انت كنت بتسجل؟ مش هو بسجل عشان يا مسجل لنا ريس. دلوقتي يا بس. حبيبي، لا أنا مش يا استاذ بسجل وائل. الاستاذ ايمان ده في حكايه خفاء. كبيره، مش بسجل في خفاء حكايه يا كبيره. جماعة. احنا هنسجل هذه طب الاجتماعات طيب. يقول عشان ورد تبقى يقول شاهدة. طيب يعني ممكن تجيبها لنا نعرضها؟ فشلوا في اداره ليه بتعتبر هو بيسجل؟ ليه بص- تعتبر بص- ده بص. تجسس لا، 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 أستاذ إيمان وتنصت؟ ده حاله. انا بقول لك قدامه الراجل ده حاله طبعا. حاله. الراجل ده جه في اول اجتماعات كل الناس جايه مجلس اداره تخدم، فقال لك ايه؟ طيب. احنا حفاظا على الشفافيه هنصور اجتماعات المجالس ونعرضها اول باول على صيد النقابه. هنعمل صيد للنقابه في خلال اسبوع وستعرض كافه المجالس